سلام البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا ويلقاكم في اتم الصحة والعافية. مرجان كتحتفل ب 35 سنة. البنات مرجان كتحتفل ب 35 سنة. هانتوما البنات دايرة واحد العروض يعني اللي زوينة بزاف، ودايره يعني بزاف ديال التخفيضات بمناسبة ال 35 سنة ديالها. هانتوما البنات كي كنقول لكم ديما انا كيعجبني اني نتشارك معكم، وكي كنقول لكم ديما ماشي كاع يعني العيالات اولا البنات يعني في استطاعتهم انهم يمشيو، يعني داكشي علاش يعني داك الوقت اللي تضيعوه مثلا نتوما كتقلبوا، انا كنجيب لكم حتى لعندكم بالاثمنه باش هكا الحاجة اللي نتوما باغينها يعني كتعرفوها وكتمشيو لها نيشان، يعني باش حتى اللي ما عندهاش الوقت ولا يعني انا كنجيب لكم اي حاجة حتى لعندكم. ها نتوما البنات شوفوا العروض انا كنديرها لكم بالاثمنه ديالها بكلشي بالتخفيضات. شوفوا ها نتوما يعني راه دايرين عروض الصراحة. ها نتوما البنات في اي حاجة، في المعنات، في كل شيء، يعني كيكونوا دائما عندهم عروض يعني متنوعة، دائما تيديروا لنا عروض. ودابا كيف ما قلت لكم بمناسبة انهم 35 عام اكيد دايرين لنا عروض اكثر واكثر. هانتوما البنات قولوا لنا يعني نتوما الا لقيتوا شي عروض ولا شي حاجة يعني في شي بلاصة اخرى قولوها لنا، تشاركوا معنا كما كنتشارك معكم، وخليوها لنا في التعليقات وقولوا لنا سميت العروض ولا فين البلاصة ولا المهم فين يعني لقيتوا هاد العروض هذه باش حنا نمشيو لها، باش هكا يعني شي كينفع شي. هانتوما البنات شوفوا هانتوما انا اي حاجة كنشوف بان فيها عروض ولا شي حاجة كنقدها لكم وكنوريها لكم. هانتوما البنات وكنتمنى ان الفيديوهات اللي كندير لكم انها بصح تكون كتنفعكم وانكم تكونوا كتستافدوا منها. يعني كما كتعرفوا بان القناة متنوعة فيها كل شيء، يعني اي حاجة قلبتوا عليها كتلقاوها. هانتوما البنات وراه كاين حق هنايا، هانتوما شوفوا هنا راه دايرين يعني في البطاقة ديال مرجان، راه كاين شي ناس يعني ما كيعرفوش بان مرجان كدير واحد البطاقة. الا كنتو عارفينها هي هذيك، ما كنتوش عارفينها خليوها لي في التعليقات نشرحها لكم، يعني نقول لكم شنو يعني شنو الاستفادة منها ولا اش كتنفع وشنو خصكم ديروا. يعني انا كنظن بان كلشي يكون عارفها. المهم اللي ما كانش عارفها يخليها لي في التعليقات وانا غادي نشرحها ليه. هانتوما البنات وقت الماعن فوق ما تنشوف انا هادشي كنقول خص شي حكه للكوزينه، خص شي حكه للبوطه، يعني سبحان الله حنا يعني كنكونوا يعني موسوسين من هاد الناحية هادي. ما عرفتش واش غير انا ولا كلشي بحالي هكايا، يعني هي تنشوفوا هادشي كتفكروا بان تبعني هاد الروينه هنا، تبعني هادي نحكا، تبعني هادي، تبعني هادي. هانتوما البنات المهم كي قلت لكم انا كنبغي نشارك معكم كلشي، كنبغي نوريكم جميع العروض، وكي قلت لكم انا كنبغي ندير لكم هذه القضية هذه كي قلت لكم اختصارا للوقت، يعني انا كنوريكم بالاثمنه بكلشي. اللي بغات شي حاجة صافي كتركز عليها كتمشي لها. بحال دابا مثلا انا بغيت التلفازه هذه، انا كنشوف يعني هاد التلفازه واللي حداها كنشوف الثمن ديالها صافي كنمشي نقصدها نيشان. عندي مثلا هنا وفر، ها شحال غادي نوفر، عندي الثمن ها هو، ها شحال ها هو، يعني وكنكون عارفه كلشي، يعني ما كنبقاش عاد تنقلب، يعني كندي الثمن ديالي هو هذاك باش ما نزيدش هكا يعني تبان لي هنا ولا هنا، كندي الثمن هكاك هو هذاك، لان بعض الخطرات كنمشيو كنكونوا حنا باغيين غير حاجة كنصدقوا في حوايج هما. هانتوما البنات ما عرفتش واش غير نتوما، واش غير انا اللي كطرى لي بحال هكا ولا حتى نتوما ولا كلشي واقيلا كطرى له هكا. يعني كنكونوا بعض الخطرات حنا باغيين واحد الحاجة كنبغيو نمشيو لها نيشان حتى كنصدقوا في شحال من حاجة. داكشي علاش كنقول نمشي هكا نيشان ناخذ داكشي اللي بغيت احسن. هانتوما البنات شوفوا ها هما دايرين لنا العروض ودايرين لنا كل حاجة بالثمن ديالها، اللي بغات شي حاجة يعني ها هي تاخدها. هانتوما شو هنا راه دايرين صراحة راه دايرين عروض. هانتوما البنات هنا دايرين الثلاجة وآلة الغسيل، وهنا دايرين شو شحال من حاجة، دايرين الثلاجة، آلة الغسيل، بوطه والتلفازات. هانتوما البنات المهم يا ريت تشاركوا معايا وتقولوا لي شنو يعني بحال هكا الا مشيتوا للمتاجر هكا كبرى شنو الحاجة اللي كتدخلوا لها هي اول حاجة، يعني شنو الحاجة اللي كتشدكم فيها، شنو كتبغيو، واش كتبغيو العروض ولا كتمشيو هكا للمعنات. المهم حنا العيالات مضروبين على المعنات، ما عرفتش واش كلشي ولا لا. هانتوما البنات شوفوا صراحة كيكون بعض الخطرات اشكال وانواع، يعني كنحيروا ما كنبقاو عارفين شنو ناخذوا، واش هادي ولا هادي ولا. الصراحة بعدا فهادشي ديال الكوزينة الانسان كيتلف. حنا العيالات نهضروا على حنا العيالات، اما الرجال ما كنظنش محال. هانتوما البنات شوفوا هانتوما راه كاينين عروض الصراحة زوينين، كؤوس الشاي هانتوما دايرين لهم عروض، دايرين وفر حتى ل 20 درهم في هاد الكؤوس هادو. هانتوما البنات شوفوا، يعني راه كي كنقول لكم ديما راه كاينين عروض. شوف هنايا وفر حتى ل 130 درهم، كانوا ب 359 ولاو ب 229 درهم. هانتوما البنات هانتوما البنات هانتوما البنات حتى بحال هادو زوينين، ولا بغيتو نشاركهم معكم مثلا نخدموهم بالنسبة هكا للكراسه تيتحطوا على الكراسة، ولا بحال دابا مثلا كرسي كيتخسر اولا، المهم يعني الا ما كانش الجلسة ديالو مريحه ممكن نخدموهم، راه ساهلين. هانتوما البنات كيديروا 49 درهم. المهم يعني الا بغيتو ان حنا نخدموهم خليو لي يعني الاقتراحات ديالكم، خليو لي شنو الفيديوهات اللي تبغيو من هنا ان شاء الله للقدام، يعني شنو تبغيو، يعني واش تبغيو ان حنا نديرو شي حاجة بحال هكا، شي مشاريع بالنسبة لرمضان، يعني بما ان رمضان قرب راه ما بقى له والو، الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة. الا كنا غادي نديرو مثلا شي مشاريع ولا شي حاجة راه يلاه باش نجيو معاه. يعني خليو لي الاقتراحات ديالكم وشنو الحوايج اللي تبغيو وشنو الحوايج اللي تكونوا يعني غتستافدوا منهم الا درناهم، يعني خليوها لي في التعليقات وانا اكيد غادي نخدمهم معكم وغادي نصايبهم معكم. انا يعني كنتمنى او كنقول لكم البنات خليو لي التعليقات ديالكم وقولوا لي شنو الحوايج اللي تبغيو ان حنا نخدموهم، واش تبغيو ان حنا نخدموها كمشاريع يعني تكون من الدار وتكون اكيد يعني براس مال يعني قليل اللي باش كنا هكا نخدموا فيهم رمضان مثلا اولا شي حاجة بحال هكا. نتوما البنات شوفوا معايا، نتوما شوفوا هادو وفر 20 درهم، هادو 69. نتوما البنات المهم انا كنبغي كي قلت لكم يعني نتشاوروا معكم ونقول لكم اي حاجة كاينه باش هكا انكم يعني اللي بغيتوها هي اللي نديرها لكم. ها نتوما البنات يعني احنا سالينا هكا، دابا بقى لي نقول لكم العرض فوقاش غادي يبدا وفوقاش غادي يسالي. ها نتوما البنات كي قلت لكم هذه 35 سنة، يعني كتحتفل ب 35 سنة. العرض البنات ها هو غادي يكون من 23 اكتوبر حتى ل 16 نوفمبر 2025، يعني من 23 شهر 10 حتى ل 16 شهر 11، يعني العرض ديالهم. المهم البنات يعني كنتمنى انكم تجاوبوني على داكشي اللي قلت لكم وانكم تقولوا لي شنو الحوايج اللي باغيينها باش هكا نديرها لكم. ما نطولش عليكم اكثر، الفيديو ديال اليوم سلا، الى الفيديو القادم، السلام عليكم. البنات الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم، ولا كان عندكم كي كنقول لكم دائما اي استفسار ولا اي حاجة بغيتو تعرفوها سولوني وانا اكيد غادي نجاوبكم، يعني سولوني في التعليقات وانا غنجاوبكم. الفيديو ديال اليوم سلا، الى الفيديو القادم، السلام عليكم.